اللي يقول اجانا العيد واهل العيد غياب، مو هيك؟ اريد اشلع عيوني واشلع الباب. اجانا العيد واهل العيد غياب، اريد اشلع عيوني واشلع الباب، من يندق افز حسبالي الاحباب. وشنو الظل لو تنغط يا الغراب، نربي وللمقابر نحسب حساب. ياهو الحلب عيني يضم التراب، شنو حجان من الدمع يا تراب، المن ناظر على الدرب يا تراب، اش كثر ضميت لي يا احباب يا تراب. وطن اصبح الى حدر الوطية، اجان العيد واهل العيد ماهم، مخنوق واريد اشتم هواهم، يوميا اصب لهم عشاهم، ومد فراشهم واقعد وياهم، وسوالفهم ملح تنقط وراهم، مثل وجوههم يضحك قفاهم. وجان العيد واهل العيد ما يجون، المن عيدك مبارك تقولون، ترى الفاقد عزيزي يعيش مدفون، اشيل ترابكم وتطيح العيون، انام وقوف واتحلم تقعدون، وناشدكم على اليمن ما تمرون. العادة الجارية عندنا انه احنا اول صباح العيد نروح نعيد احبابنا، بس اكو واحد نروح ليه اول واحد، نروح ليه قبل وبعدين نروح على موتانا، مو؟ فكل واحد من عندنا عنده عزيز اكيد يعني. اغسل وجه المقبرة بيوم العيد، اغسل وجه المقبرة بيوم العيد، وانا على راس ترابها يصبح تل، كلهم اعيدهم احباب الميتين، يا الاغلى منهم انت عيدك اول. خل تستعد للمقبره باكر عيد، باكر اراويها ايش يحب ايش يفعل. خل تستعد للمقبره باكر عيد، باكر اراويها اللي يحب ايش يفعل. وش تريد عيدية اجيبا وياي، شو تريد عيدية اجيبا وياي، شنهل بنفسك، شنهل بنفسك، قول لي ولا تخجل. قمصانك، قمصانك معلقيهن ومكويات، وفراشك العطرك بيه ما يتبدل، وكلهن غراضك والصور محفوظات، ما حد يقلب بالصور لا تزعل، بس مشتك احتاج امشط بيه شيف، بس مشتك احتاج امشط بيه شيف، وخل شيب هجرك بالمشط يتغزل. لا تصفن بوجه من اجيلك محتار، لا تصفن بوجه من اجيلك محتار، انشدنا عن ربعك واهلك واسأل، انشدنا عن امك ايش سوت بجفاك، ضلعتها شي صاحب غيابك ما ظل، ام تفقدك حتى لو عدها اولاد، عاجر كأنها والشرايج حبك، ام تفقدك حتى لو عدها اولاد، عاجر كأنها والشرايج حبل، وتعبانه امك بس اصابعها صحاح، تعبانة امك بس اصابعها صحاح، بويا خرط الوجاهة تقول كنهن معول، دقيت قبرك والقبر ما بي باب، رايد اشوفك قلبي ما يتحمل، اشبقني يا طول الحلو شبقة ماي، اشبقني يا طول الحلو شبقة ماي، قاعد يفطرها العطش تتوسل، يا ماي وجه احساسه عنبر مش خاف، يا ماي وجه احساسه عنبر مش خاف، يفوح عطره من يذبح المنجل، حاكيني شو حسيت بارد ملقاك، يا ماي وجه احساسه عنبر مش خاف، يفوح عطره من يجي يسال منجل، حاكيني وتحاكيني شو حسيت بارد ملقاك، شنو علامك شو احس تتململ، مو كان حلقك من يسولف كانون، مو كان حلقك من يسولف كانون، طبعك تغير لو علي تتبدل، مرات اتيه قبرك واركض ليك. التصوير والمونتاج حمزة الصغير، ميسان، قلعة صالح. هاتف 0780066388 4. وبأحدث شاها معزتك، اي شاها معزتك من ادق باب البيت، شاها معزتك من ادق قبرك حيل، اي حسبالي تطلع لي وتقل تفضل. شاها معزتك من نشوف الشبان يا ابو الترافة وانت بيهم اجمل. شاها معزتك من عمت عين عليك، اش ما تيبس هدوم ترد تتبلل. واشلع قلبها المقبرة لو ونيت، اشلع قلبها المقبرة لو ونيت، ون الشجاع وبالحرب جفا شل، ون كبير القوم من بيته يطيح، والضيف قرب والربع تتختل، ونت غيور مشتف واخته تروح، ونت غيور مشتف واخته تروح فصلية والشام خبيث وهلهل، ونت اخو يدفن اخيل بيزود، ويسمع عمامه تقول خلي ينذل. يعقوب اعمى وانا ميت بجفاك، رجع قميصك خله شمه واعدل. يا عيد هذا وقلبه 10 عاشور، عيد المبارك كانها طور المقتل. يا عيد هذا وقلبه 10 عاشور، عيد المبارك كانها طور المقتل. القاع رمده وشوفتك كحلة عين، يخل تعمى امك والارض تتكحل. القاع رمده وشوفتك كحلة عين، خل تعمى امك والارض تتكحل. وكل يوم رشباب بدموع وما جيت، وكل ما افز لفراشك اركض مختل. بس اللي يخليني بغيابك ما اموت شنو؟ بس اللي يخليني بغيابك ما اموت، اذكر مصايب زينب واتحمل، ويحرقوا خيمها وماكو ريحة فزاع، وتعذر لها اللي بخدرها تكفل. مت عيني من شافت شمر بيد الصوت، عباس غايب والشمر يتمرجل. مت عيني من شاف الشمر بيد الصوت، عباس غايب والشمر يتمرجل. مشتوفة ديها وحشمتها عباس، منو اللي يرجب زينب على الهزل؟ زمانش ما اطفي هاي ويهاي، زمانش ما اطفي هاي وجهاي، مشيت اتلبد وللنهر وجهاي، اريد الزم جفوفك وطيق وجهاي لحد ما توقع جفوفك وديه. العباس يقلها يا زينب غيمة همومك صحت لا، وعتب على اللي بجفوفه صحت لا، الشمر لما ضرب متنك انا صحت لا، صحت لا، صيحة ما صحتها بقطع ايديه. هذا اللي يصبرني يا مدلول عليك، هذا اللي يصبرني يا مدلول عليك، شاعل مغيس اللي قبله كانت غسل. ويا ابو فاضل، يا ابو فاضل والجفوف على الفرات، خضرن غيره وطلع منهن حشد، ابطال تتلقى الرصاص وشن ضيف، مو كبير اعمارهم عمر الورد، انت وياهم يا اخو زينب اكيد علمتهم لو نصر لو باللحد. عندنا كم عريس، عندنا كم عريس، عندنا كم عريس زفوا للقبور، واليموت على السواتر ينحسد، وعندنا كم رملة تضحي بالشباب. اسمع، وعندنا كم رملة تضحي بالشباب، وهوست على المغتسل هاي الولد. ايش هوست؟ جاسم فوق الساتر، ما اريد هوسه، ما اريد هوسه. جاسم فوق الساتر اذن حي على العباس، اللي يشرد من الساتر، اللي يشرد من الساتر قاطع كف من العباس. مبين هذا وليدي، مبين هذا وليدي كاسر صفحة من التابوت. وكون الشال وليدي، كون الشال وليدي، يوم الثار ما طخ راس. ابن اللي يضحك دومه، ابن اللي يضحك دومه، ليش مغندب يجي الناس؟ الفاقد ليش محدب؟ الفاقد ليش محدم؟ دومه يسولف ويا القاع. وليش الشال مهدم؟ ليش الشال مهدم؟ ليش الشال مهدم؟ لازم روجك عايل بيه. النخلة بعازة تقيم، النخلة بعازة تقيم، مو شنذور يلم حجاب. النخلة بعازة تقيم، مو شنذور يلم حجار. وحقها الناقة منتون، حقها الناقة منتون، صوت الذابح يمها اعزاز. اللازم ظهره ابن امه، اللازم ظهره ابن امه ما يتنوع بس قدام. اللازم ظهره ابن امه ما يتنوع بس قدام. وقلة داير وجهه، قلة داير وجهه، باكر وجهي يدور عليه، باكر وجهي يدور عليه. والسلام عليكم.